البنات، ايش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بيا عندكم. هذه اول مرة كنهضر في الفيديو، المهم عليناش. اليوم غادي نشارك معكم نهاري كيفاش غادي يدوز من الاول حتى الاخر. دابا اول حاجة كنديرها ملي كنفيق اول حاجة كنفيق مع 6 الصباح باش نوكل روكو ونصلي ونعاود نولي نعس. بعض المرات ما كنعش، ولكن اغلب الاحيان كنرجع نعس واحد ساعة ساعة ونص. كنفيق مع 9، عاد كنوجد الفطور ديالي، من بعد كنوجد الغدا. كما كتشوفوا دابا بديت لكم النهار من الغدا. وجدت دجاج مع المشرومز اللي هما شنو هما؟ اللي هما الفطر و البصله والثومه الزبدة، شحروهم مزيان. راه وريت لكم في الفيديو شنو هما البهارات اللي غادي نديروهم. ومن بعد كنوجد الغدا ديالي، كنوجد حتى الماكلة القطيطات ديال الزنقة، كندير لهم في الصاك ديالهم طبيصلات، كندير لهم الماء باش منين نرجع من الخدمة ندوز عندهم، حيت كاينين قرابين فين ساكنة انا. كندوز نعطيهم الماكلة وكنبقى معاهم شوية وعاد كنطلع للدار. اليوم منين ساليت الخدمة مشيت لل supermarché سبينس، واحد البلاصة supermarché شوية داكشي organique، جبت منه داكشي الحاجات اللي خاصيني. ومنين رجعت وجدت العشاء ديالي وجلست tranquille. المهم درت هذا الفيديو وهضرت معاكم باش نقول لكم اليوم شنو طرا ليا وباش تستافدوا حتى نتوما. الناس اللي باقين كيقراو وكيقولوا انا ما بغيتش نقرا وما بغيتش ندير la fac وشنو غادي ندير بيها، حتى انا كنت كنفكر بحالكم. من النهار اللي شديت الباك ديالي مشيت درت technicien spécialisé في ال développement وصافي، وحاسه براسي راه شي حاجة وعندي ديبلوم واعر. المهم مني جيت هنا للامارات عادي، في ديك الوقيته فاش جيت انا عادي كتخدم ديبلوم كتخدم بيه عادي normal، فين ما مشيتي غتخدم. دابا هما ولاو عندهم الناس بزاف كيشدوا البكالوريوس، يعني كيكملوا فوق ال licence كيكملوا عام، واللي شادين الماستر اللي شادين دكتوراه، فولاو الناس بزاف حتهم مؤهلات. ايوا عيطوا لي واحد الخدمة واعرة، خدمة يعني خطيرة. انا already خدامه، انا خدامه في جامعه ولكن ال salaire ماشي شي حاجة. فانا شنو قلت؟ غادي نبقى ن appliquer، الا جاتني شي خدمة احسن نمشي، الا كان salaire احسن. وهاد الجامعة جامعه حكومية، انا كنداوم جامعه خاصة، جامعه حكومية، والراتب كان شي حاجة واو البنات. والمشكلة طلبوا مني يكون عندي بكالوريوس، انا ما عنديش. البنت منين عيطات ليا قالت لي واش ما عندكش بكالوريوس؟ قلت لها لا انا عندي ديبلوم، واش ما شفتوش ال CV قبل ما تعيطوا ليا؟ قالت لي شفناه ولكن ما رديناش البال وما نعرف شنو. قلت ليها اختي انا راه عندي غير ديبلوم. قالت لي واش ما غاديش ما ناوياش تقراي؟ قلت لها في هاد الساعة لا، واش انا في هاد العمر غادي نبدا عاوتاني نقرا من الاول وجديدة، ما عنديش المخ ديال القراية. بقى فيا الحال وما تسرطاتش ليا. داكشي علاش دابا كنقول لكم اللي باقي كيقرا قراو، راه القراية راه هي غتنفعكم من هنا لقدام. اللي ما عندوش licence، ما عندوش بكالوريوس، ما عندوش ماستر، بلا ما يهدر ما غاديش يلقى بلاصة فين يخدم، الا الا كنتي مطور وعندك الفلوس تمشي دير تجارة ودير شي حاجة marketing. اما تقولي ديبلوم ولا تكوين داكشي ما كاينش، ما خدامش. فمن الافضل يعني الواحد مادام عنده الفرصة، كون انا نرجع بيا زمان لور غادي نقرا. انا already كنت قرايه، غادي نقرا وغادي نشد licence ديالي ونكمل نشد ماستر، لكن سبحان الله هي مكاتيب. كل واحد شنو مكتاب ليه. انا خدامه الحمد لله ما خصني والو، ولكن واحد كيبغي يطور من راسه، ولكن سبحان الله، شوف كل واحد وربي شنو اختار ليه. يعني الحمد لله. كيف ما كتشوفوا دابا مشيت للسوبر ماركت، شريت داكشي اللي خاصني، شوية دجاج، شريت نودلز حيت مشهياهم، شريت شوية مكسرات. وهنا شوفوا القطيطات ديالي عدتهم الماكلة، مساكن كيشوفوني كيفرحوا بزاف، ولو عارفين الوقت ديالي كنخرج مع 9 كنوصل عندهم مع 9:30، تنغوت عليهم بس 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 تيجيو يجريو. اخ يا ربي، يا القطة ديالي. شفتوا روكو هو اللي خلاني نبغي كاع القطط ديال العالم. المهم هذا مكان، و الى وصلتوا حتى لهنا شكرا لكم بزاف انكم سمعتوا هاد الهضرة ديالي. المهم البنات تهلاو في راسكم وكملوا الفيديو حتى الاخر، وما تنساوش تشتركوا في القناة ديالي باش نبقى ننزل لكم فلوغات من هنا لقدام، ننزل لكم وصفات صحيين. مع انني دابا في هاد اللحظة كنطيب النودلز، يعني ماشي صحيين، ولكن بعض المرات الواحد كيبغي ياكل شي حاجة مسخه، ولكن اغلب الاحيان الماكلة ديالي صحية ونقيه. المهم من هنا لقدام ندير وصفات مع بعضياتنا. ال vlog الجاي غادي نصور لكم ان شاء الله، غادي نمشي للمول، خاصني واحد اللابتوب، باغا نشري MacBook، وبغيت نشري شي بيجامات. المهم نديكم معايا شوفوا شنو غادي نشري. يلا بنات حبيباتي، bye bye، تهلاو في راسكم، love you, don't forget to subscribe. بنات يا حلوات يا جميلات.